Bon، السلام عليكم. معنا المستقدم الجديد لفريق جمعية شلف، سمارة جلال. ممكن تعرفنا بنفسك، بطاقة فنية عليك؟ هذا الاسم تاعك. اسم سمارة جلال، لاعب سابق لوفاق سطيف junior. تاريخ جديد. شباب وشباب عين كبيرة. أكابر. ها؟ أكابر. أكابر. زايد. المواليد 1997. المنصب تاعك؟ منصب دفاع. مدافع. في l'axe. محوري. محوري. Bon. كانوا عندك بزاف عروض هذا الموسم، ممكن تقولنا العروض اللي وصلتك من الاندية وعلاش خيرت الفريق جمعية شلف؟ العروض كاين اتحاد العاصمة، اتحاد الحراش، اتحاد البليدة، اتحاد الشاوية وجمعية شلف. خيرت جمعية شلف لاخاطر يعطيو إمكانية ال joueur باه يخليوه يروح بعيد. Voilà، donc خيرت جمعية شلف parce que تخدم بزاف في ال côté تاع les jeunes. Voilà. Donc اي jeune يجي يلعب لهنا ينجح. Voilà. وعلاش خيرت فريق جمعية شلف بزاف؟ لانه علاه كاش العرض تاعو كان مليح ربما لا. العرض مليح وناس طيبين ملاح. يعطيك الصحة. Bon، كلمة للجمهور تاع جمعية شلف اللي راه يقرا منك، يستنى منك كثير ان شاء الله. خالد الزاوي. خالد الزاوي. دوك ما يتعبش عليك parce que الزاوي خلى la trace تاعو لنا. كان معاه جبال. صح. ان شاء الله ان شاء الله. إن شاء الله. Merci beaucoup جلال. صح.